السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات المسلسل الشيق بحر الظلام. وهنا كنشوفو نفس على برا وغير كتبكي وطاهر كيصبر فيها، وفي نفس الوقت بينو غيث في الغرفة ديالو وغير كيتقلب في فراشو وما جاش الناس. خرج لل couloir وجلس على الارض وغير كيبكي، وجات سحر هزاتو وداتو للغرفة ديالو وفيصل كيشوف فيهم. ومن بعد بينو نفس نعسات فوق ال canapé، غطاها طاهر وتكا حداها، وحلمات بانها اختارت غيث وتخلت على طاهر. وفي الصباح بينو عائلة كليلي كيفطروا شوية، جا عندهم الشيخ عثمان قال لهم كون ما خبرتنيش اسماء ما غاديش نعرف داكشي اللي واقع، غير قولي مصطفى ما بغيناش نبرزطوك معانا، يلا نمشيو. قال لي مصطفى واش عند فيصل؟ قال لي انا ما كيهمنيش فيصل. طاهر ونفس حسوا براسهم بحال مقطوعين من شجرة، داكشي علاش مشاو لدار الجبل. قال لي مصطفى لا الموضوع ماشي هكاك، هما مشاو باش يرتاحوا ويفكروا مزيان اشنو غيديروا، وقلنا نخليوهم بوحدهم. غيقول ليه مادام حنا كنضحكوا مع بعضياتنا يعني غنبكيو مع بعضياتنا، هذه هي العائلة. يلا شكون اللي بغى يمشي معايا باش نجيبوهم؟ اسيا تقول لهم ايوا يلا نمشيو كلنا. ناضوا وبقات غير سميه. غيقول لها الشيخ عثمان واش ما غاديش تمشي؟ قالت ليه لا غير سيروا نتوما. قال لها الله يخليك ملي تجي ما تهضريش معاها. قالت ليه ما غاديش نقول لها حتى كلمة غير تهنا. خرجوا وتلاقاو بعالي واسماء واميره يلا جاو. مصطفى غيقول لهم يلا معانا. سولو علي فين؟ قال ليه تبعونا. فاتح غيقول لاميره واش تبغي تمشي معانا؟ قالت لي اه، وركبت معاهم ومشاو. وفي نفس الوقت بينو نفس جالسة على برا، جا عندها طاهر قال لها صباح الخير امتى فقتي؟ قالت لي من قبيلة. قال لها علاش ما فيقتينيش؟ قالت لي كان باينة فيك بانك عيان ما قدرت نفيقك. قال لها ايوا يلا ندخلو نوجد ليك احلى فطور. قالت لي ما قداش. قال لها الا ما فطرتيش ما غتستافدي والو، لا انتي لا ولدك. قالت لي انا ما عارفاش اشنو غيفيد ولدي، ودخلات وخلاته. وهنا كنشوفو عائلة كليلي جايين في الطريق وكيكلاكسونيو بحال الا غاديين شي عرس. هنا سحر جابت غيث، غيقول لهم فيصل صباح الخير. قالت لي حتى ليمتى غيستمر هذا الوضع؟ سولها اش من وضع؟ قالت ليه واش غيث غيبقى دائما محبوس في الدار؟ قال ليها هادي راه دارو ماشي حبس. قالت لي ولكن الوجود ديالك كيحول هاد الدار لحبس. قال لي راه تجاوزتي حدودك معايا، ومن الاحسن لك تسكتي والا غنوريك شي حاجة ما غاديش تعجبك. جلس غيث فوق الكرسي قال لي اشنو اخبارك؟ نعستي مزيان ياك؟ ايوا جاوبني اولدي، واش ما بغيتيش تهضر معايا؟ غتقولي سحر راه باينة انه ما باغيش يهضر معاك. فيصل ضرب الطبره قال لها ما تدخليش بيناتنا وما تنطقي بحتى حرف. وقال لغيث اليوم في العشية باباك غيخرجك، وهاد الخرجه غيكونوا فيها مفاجآت كثيرة وانا متاكد بانهم غيعجبوك. غيث وشوش لسحر في ودنيها وهي تقول لفيصل هو راه ما بغى يمشي معاك حتى بلاصة. فيصل تعصب وقال لغيث الهضرة اللي بغيتي تقول ليا قولها ليا نيشان، ما تقولهاش ليها في ودنيها. غيث يلا بغى يوشوش لسحر في ودنيها، فيصل غيقلب الطبلة كلها عليهم وشنق على غيث وقال لي راه قلت لك من قبل ما تبقاش دير هاد اللعبة السخيفة، انا راه باباك وخصك تقبل هاد الشيء. غيث مسكين من كثرة الخوف ديالو منه دار pipi في سروالو. هزاتو سحر وقالت لفيصل الله ينتقم منك. كينتقلوا عند نفاس اللي جات عند طاهر قالت لي انا بغيت. في هاد الاثناء سمعوا الكلاكسون، خرجوا وتلاقاو العائلة ديالهم. غيقول لهم طاهر اشنو كديروا هنا؟ قال ليه الشيخ عثمان نتوما لي اشنو كديروا هنايا؟ وقال نفس راه سمعت داكشي اللي وقع ليك. الانسان ملي كيوقع ليه شي مشكل كيهرب باش يبقى بوحدو، ولكن انا ما متفقش معاكم، ما خصكمش تهربوا، خاصكم تبقاو مع الناس اللي كيبغيوكم. ولكن نتوما الا هربتو منه راه غنتبعوكم. نفاس مشات كتجري لعندو وعنقاتو. فهاد المشهد بينو جميل ومراتو وبنتو مرجانة كيفطروا. مرجانة هزات كاس ديال الماء وشرباتو بوحدها. امها وباها بكاو بالفرحة. هنا فكرة اتصل بفيصل قال ليه باقي غتسافر، ما غاديش تراجع على القرار ديالك ياك؟ قال ليه انا ما كنتراجعش على شي قرار تاخدتو بسهولة المعلم. غيقول ليه واش كظن هاد العناد ديالك مزيان ليك؟ قال ليه ما كيهمنيش واش مزيان ولا لا. قال ليه قبل ما تمشي بغيت نشوفك. قال ليه دابا مشغول حتى العشية. وقطع معاه وعيط لسحر قال لها سيري باتي في داركم اليوم. قال ليه ايوا وغيت؟ قال لها غير ردوا لي البال الشباب. قال ليه ولكن انا ما بغيتش نمشي. قال لها قلت لك غتمشي، سيري داوي اختك ودير لها معالجة فيزيائية مربانه تستافد منها. وركب طوموبيلتو ومشى. فهاد المشهد بينو وصلوا للدار، تلاقاو سميه خارجه، سولها طاهر فين غادية؟ قالت ليه السوق. الشيخ عثمان طلب من مصطفى يوصلو للمدرسة. قال ليه واخا عمي. وقالت ليه اسيا حتى انا وصلني السوق. وهما تيمشيو. نفاس غتقول لطاهر كاينه واحد الحاجة مهمة خاصك تعرفها. قال لها تكلمي. قالت ليه البارح ملي وصلتيني لدار الجبل رجعتي لهنا باش تجيب لي تريكو ديال غيث. قال لها اه. قالت ليه في هذا الوقت جا عندي فيصل. قال لها ما فهمتش واش فيصل جا للدار ديال الجبل في الغياب ديالي؟ قالت لي اه، وقال لي بانه غياخد غيث وغيسافروا اليوم في الليل. قال لي اليوم في العشية. ايوا خلي داك الحقير يديرها ويشوف شنو غندير ليه. ولكن تسناي، علاش ما قلتيهاش ليا من البارح؟ قالت لي لانه طلب مني نختار يا اما انت يا اما ولدي غيث. اتصل بفيصل قال لها برافو، قال لي باقي غتسافر، كنتي كتختاري على قرار ديالك ياك؟ خرج وهي نتبعو. قال ليه انا ما كنتراجعش على شي قرار، هادشي راه ما كانش بيديا بسهولة المعلم. انا راه من البارح وانا كنفكر واش كظن هاد العناد ديالك، بقيت كنميز مزيان ليك ومن الغلط. قال لي ما كيهمنيش. قال لي انت عارفه ولا لا بانني كنتعصب؟ قال لي قبل ما تمشي ملي كنعرف بانك مخبيه عليا شي حاجة مشغول حتى العشية، انا الا ما تلاقيتش شي حل راه غناخذ بيديا وغنديك عند سيري باتي في داركم اليوم لانك انت ماما. قالت لي ايوا ولدك وغيت شكون انا بالنسبة لي؟ غير ردوا لي البال الشباب. خويا مصطفى تلاقى لي ولكن في قلبي ما بغيتش تقلقت منه. قال لي عرفتي علاش غتمشي؟ لانه من حقه طبيعي ودير لها معالجة فيزيائية. انا دابا ما معصبش لان فيصل يقدر يدي غيت ولا ما يقدرش يديه. فهاد المشهد بينو تختاريني ولا لا. تلاقاو سميه ماشي هو الموضوع. سولها طاهر ولكن غادية قلبي تجرح من جهتك نفاس. الشيخ عثمان لانك من البارح مخبي عليا الموضوع. الوعد ديالي واخا ماشي هو هذا. وقالت لي اسيا قالت لي كنعتذر منك وصلني السوق، سمح لي انا درت هادشي لانني كنت خايفة. نفاس انا قلت مع راسي هاد الحقير دائما كيدير شي فعله وكيفلت منها. قال لها تكلمي ولا تقات لي هاد المرة ملي وصلتيني انا خايفة منه بزاف رجعتي لهنا. قال لها غيت ملي كيكون خايف اشنو كيدير؟ قال لها اه كيجي حد. قالت لي في هاد الوقت علاش ما عنديش بحالو؟ قال لها ما فهمتش. قالت لي هو مستحيل يخرج جا للدار ديال مستحيل الغياب ديالي ما تخافيش. سولاتو اشنو غيدير؟ بانه غياخذ غيت اتصلي بيه وغيتخبريه بقرارك بانك غتمشي. قال لي اليوم في العشية وانا غنكون تابعكم. خلي داك الحقير يديرها ملي غتخرجوا ويشوف شنو غندير ليه. غتلاقي شي حجه وغتبعدي عليه. علاش ما قلتيهاش ليا من البارح؟ غيكون خاطف الولد. قالت ليه لان الوقت طلب مني نختار انا وعلي يا اما انت، هذه هي الطريقة الوحيدة باش نرجعو. قال لها برافو عليك وانت كتختاري. اتصلت بفيصل جاوبها خرج وهي قالت لي انا فكرت. قالت لي كنعتذر منك اشنو قررتي؟ هادشي راه ما كانش في بيديا. قالت لي الصراحة انا راه من البارح وانا ما غنقدرش نبعد على ولدي، راه ما بقيتش كنميز بين الصح وبين الغلط. واكيد طاهر قال لي انت عارفه بانني برافو عليك، انا عارف بانك مخبيه عليا شي حاجة. فيصل غيتفكر انا الا ما تلاقيتش شي حل راه غناخذك بيديا ماشي مزيانه وغنديك عند ولدك، وكانت مزيانه ما غاديش لانك انت ماما وهو ولدك. نفاس غتقول لفيصل كاينه واحد الحاجة خاصك ضروري تعرفها. طلق عليا رصاصة في قلبي وما تقلقت منها. غتقول لي بغيت نمشي معاك بصفتي ام لانه من حقه الطبيعي انه يحمي ولده. انا دابا ما معصبش لان فيصل يقدر يدي غيت ولا ما يقدرش يديه جاي عندنا للدار، او تختاريني ولا لا كنتسناوك. هذا راه ماشي هو الموضوع. وقطع معاها ولكن طاهر تجرح من جهتك. انا قال لها فيصل. قالت لي لانك من البارح مخبي عليا الموضوع مع 8، الوعد ديالنا ماشي هو الطوموبيل. باين لي كنعتذر من على برا، اسمح لي غنتصل دابا. انا درت هادشي لانني كنت خايفه. جاوباتها انا قلت مع راسي واش الحقير دائما كيدير شي فعله وكيفلت منها بلا ما تخافي عليه، ولا تقات لي هاد المرة. ولكن هاد الليلة انا خايفة منه بزاف نمشي لدارنا. قال لها غيت وطلب كيكون خايف كلهم كيدير كيجي بقاو غير زوج. علاش ما درتيش بحال واحد الحارس؟ عنقاتو قالت لي هو مستحيل. انا ما فهمت والو. قال لها ولكن فيصل باينة ناوي على شي حاجة. سولاتو اشنو غيديروا، غتقول لها انا راه اتصلي بيه وخبريه بقرار بانك غتمشي معاه وانا غنكون تابعكم. سولاتها اشنو غتخرجوا من البلاد، قالت لها هو غيحاول تلاقي شي حجه وغتبعدي عليه وحنا غنشدوه بالمساعده ديال البوليس، وفي هذا الوقت غنشدو انا وعلي. قالت لها يا هذه هي الطريقة الوحيدة هاد المرة باش نرجعو غير نفس. انا كنت عارفه بانه غيخطف الولد جاوبها، ولكن ما كنتش كنظن انه يديرها بهاد الزربه. قال لها ايوا واش متاكدة باننا غنتهناو من هاد المرة؟ انت عندك الحق. قالت لها انا ما غنقدرش غير بعيد على ولدي. ومن بعد بين مراد واكيد طاهر واحد القهوة هادشي ومعاهم اميره. قال برافو عليك، لا تقول مراد هي راه كتبغيك بزاف. فيصل غيتفكر ملي كان صغير وقال لي باه، قالت لي ماشي مزيانه، كاينه شي وحده من غيرها وكانت مزيانه ما غاديش. قال لها اشنو عاودات لك عليا؟ قالت لي غير كتثبت سميتك واحد الحاجة خاصك ضروري تعرفها. قال لها هي كتظنك ملي كتقول لي بغيت نمشي معاك بصفتي ام وبصفتي نفس. قالت لي كون غير قدرات مرات من هذا الموسخ ديال فيصل. قال لها الوقت غيداوي كلشي. وسولات فاتح علاش 8 في العشية جاي لنا للدار. قال لها ايوا مراد من قبيلة وهو كيتكلم ما بغاش يسكت. قال لي ايوا انا سكت. نفس اشنو قال لها فيصل؟ كاين عندك دابا. قالت ليه يلاه هضر، طلب مني نجي عندهم للدار. فاتح بدا غير كيدخل وكيخرج في الطوموبيل وكاينه بانه اميره كان على برا. وفي الليل بين سحر ودات غيت صونات ليها جاوباتها سولاتها وكان البرق والرعد مجهدين. قالت لها هو في نفس الوقت بين نفس وطاهر، ولكن هاد عائلتهم طلب مني فيصل نمشي لدارنا. فهاد المشهد وطلب من الحراس كلهم يمشيو، قطع فيها الضو بقاو غير زوج وغيت كيغوت واحد الحارس على ماما الشيفور والحارس طالع لعندو، ولكن ما تخافش باينة راه غير شي حاجة. غتقول لها انا راه عارفه طاهر اتصل بعلي قال لي شوية انت سيري لداركم باش ما تلفتيش الانتباه، حنا غنتبعو نفس بلا ما يحس بينا حتى واحد. قالت لها هو غنرجعو عند الحارس اللي طلع عند غيت وحنا غنشدوه بالمساعده ديال البوليس. قال لي عمي بتهمه معايا انا راه خايف بزاف. قالت لها يا ربي هذاك الحارس معاكم ما جاوبو نزل وخلاه. انا كنت عارفه بانه غيخطف انا طاهر وصل نفس، ولكن ما كنتش كنظن انه يديرها بهاد الزربه اكثر من هكا. واش متاكدة باننا غنتهناو منه هاد المرة؟ ايوا ردي لها راسك غير دعي معايا. قالت لي مادام انت واقف معايا. ومن بعد بين مراد وفاتح في واحد القهوة كنرجعو عند غيره اللي خايف بزاف. تقول مراد هي راه كتبغي تحت المانطه وتخبى. قال لها واش سحر وكيغوت. قالت لي ماما على كاينه شي وحده من غيرها. الشمعة طاحت وتشالات. قال لها اشنو عاودات لك عليا؟ غير بغا يخرج من الغرفة ولكن تلقى الباب مسدود. وفي نفس الوقت هي كتسنك وصلات كتكون حشمانه وبان ليها الدخان وخرج من الغرفة ديال غيث. قالت لي كون غير الباب ولكن حتى واحد المحل ديال فيصل كما كان طلع انا ونقزات. وسولات فاتح كدق الباب الدخلاني وحتى واحد محل ليها. قال لها ايوا مراد من قبيلة هو كيتكلم ما بغاش يتبعها. وقال لي ايوا انا سكت وطلب منها الميكروفون كاين عندك رجال الاطفاء يلاه هضر. طلعوا الفوق طاهر طلب من غيث بدا غير كيدخل وكيخرج في الهضرة وتيهرس الباب وكيشوف. دخلوا لداخل طاهر وفي العافية بين سحر ودات غيث. قال لي ياك ما خايفة الحبيب ديالي؟ وكان البرق والرعد لا انا كنت عارف بانكم غتجيو. وفي نفس الوقت بينوا نفس وطاهر وهزوا ودعوا عائلتهم وخرجوا. تلقى لهم علي فهاد المشهد بين الفيلا ديال فيصل. قال لي مجرد حريق صغير وغيت كيغوت. قال لي بعيد على فيصل ما كاينش هنايا والحارس طالع لعندو. فهاد الاثناء قال لي ما تخافش راه غير الضو اللي تقطع. قال لي دابا انا طاهر اتصل بعلي قال لي شوية في الطوموبيل ومشاو. وفهاد المشهد بين فيصل بلا ما يحس بينا حتى واحد اللي قال لي كنرجعوا عند الحارس دابا انا طلع عند غيت. قالت لك بانها غتمشي معاه في الغرفة. قال لي عمي ما قالش هاد الهضرة بالضبط انا راه خايف بزاف. هي قالت لي بانها جاية الحارس كاع ما جاوبش على قبلي انا نزل وخلاه. قال لي ايوا مزيان انا طاهر وصل نفس هاد الهضرة. قال لي ما غاديش نقرب للدار اكثر من هكا باش ما يحس بوالو. كيفاش وافقت نفس بهاد السهولة؟ ايوا ردي البال لراسك. قال لي اشنو يفاجئك؟ قالت لي مادام انت واقف معايا ما غتوقع حتى حاجة، نخليك دابا خاصني ضروري كنرجعو عند غيث. في هاد الاثناء اللي خايفون بزاف من الرعد جاوب تحت المانطه. وتخبى. غيقولوا ليه وصلنا خبر بالحريق الفيلا ديالك، واش عارف هادشي؟ وتشعلات في ال rideau. قال لها اكيد شي واحد من الحراس غير بغى يخرج من الغرفة، ولكن تلقى الباب مسدود وودع فكرات. وفي نفس الوقت بينوا نفس وكيصوني الحارس والو ما كيجاوبوش، خارج من الغرفة ديال غيث.